تخيل بيك ما يفهموش في الكورة، طلع تونس ال finale مع شكون؟ الأرجنتين. joueur عطينا. ذي ما نعرفيش 10 جول ولا 11 جول، 11 جول في الجول يتحسب مجوري. من الاخر اسالني انا باش ناكل بين mi-temps. اشي قطانيا، اشي كاكاوية، اشي قلوب، ريت هذوم الكل اللي كنت تسمي فيهم ينجموا يتفرتوا. تعرف وقتاش؟ وقت نضيعوا راس راس ونهارين قبل طرح حياتي كل تتاجل بعد الطرح. ليلى هاي ماشي تعمل لك الحاجه، ليه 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 بعد الماتش. ليلى باش تقابل قدر شكون، ليه ليه بعد الماتش. هو الماتش بعد غدوه، حاسيلو تقولي سلام نقول لك بعد الماتش. جيشي الماتش، ليلى الانثى ال cute الرقيقة ما عادش انثى وما عادش cute وما عادش رقيقه. نبدا وحدي، تجيب منا، يخرج من غادي، تعدي من غادي. حاسيلو اللي يسمعني تخش عليه نعاون في زوز عبيدي نقلو في glace. الطرح الثالث باش نربحو ونترشح، الباقي ساهل نقتلو الغرز وكل طرح يوفى بينالتيات، وبالطبيعه نحن اللي باش نربحو. وكما قال الراجل اعمل بذكاء وليس بجهد. هي تونس هزتها 2004، وقت هنا عمري عامين ما نتفكر حتى شيء، اما سنة باش نتفكر وباش نعيش الفرحة وباش نحكيها لولادي واولاد ولادي، خاطرنا كنا حاضرين ومكبشين.